Bonjour, je sais que tu sais et tu sais que je sais. Depuis 3 ou 4 ans que je fais des clips pour parler de différents sujets. عمري ما تمكنت وما قديت نهضر على الدخول المدرسي ديالي في الابتدائي لأنه je l'ai effacé de mon esprit parce que c'était un calvaire. مصيبة كبيرة، مصيبة عظمى. هذاك الدخول ملي كنت في ليكول بريمير تكرفت فيه كما ينبغي، وكانت من المحال نوصل لهذه الدرجة اللي أنا فيها اليوم والحمد لله، وتتمناها لكل طفل من الأطفال المغاربة اللي ما عندهمش ما تمكنوش باش شي واحد يوصلهم ويقريهم في الشكل اللي تيخص. حنا وأنا شخصيا دخلت المدرسة الابتدائية تقريبا عام 1948 وما عرفش لين دخلونا المرة الأولى للمسيد. هذاك المسيد بقيت فيه واحد الشهر وكنت أنا كل عصا ما عرفناش علاش غندخلو للمسيد. تعقب داك القطيب ديالو طويل وينزل لك على الراس ديالك، وخصك تنوض تغسل داك اللوحة بالصماء وتكتب بالصماغ. واحد المشاكل حتى وقفت باب الدار امبوسيبل، ما بقيتش نحب نمشي للمسيد تنهرب، هي تيجيو يدوني للمسيد تنقطع تسكعي تنهرب. في التالي اقتنعوا والديا يدخلوني لعند واحد المدرسة عجيبة كانت عندها واحد السمعة طيبة ديال الفقير الرجراجي في قاع المدينة. فعلا دخلت نقرا، ولكن جيتي توربيلون، والتلاميذ اللي كانوا ما كانش السن. كنت تجبر الدري ديال 6 سنين ولا 5 سنين حتى الولد اللي عنده 18 عام بدا تيخرجوا اللحيه وطويل. كيفاش غتعمل باش تدخل تقرا وانت عندك 5 سنين ولا 6 سنين قدام شي واحد سمسم بالقمقم مازال عاقل عليهم؟ تيخلعوا. داك المدرسه ديال الفقير الرجاجي عاود جيتي ان بو توربيلون. العقاب اللي عطاني الاستاذ هو دخلني في الشرجب ما بين الشرجب ديال الحديد والخشب باللور، وتنشوف قباتي داك الدار داك بوس الدار، وبقيت تما من 12 حتى 2 النهار. ملي خرجت عاود جفلت، ما يمكنش نعاود نرجع داك المدرسه نهائيا. J'en ai gardé un très mauvais souvenir de ces 2 écoles. Et puis est venue la délivrance, si j'ose dire. داوني لعقبة الفيران، عقبة الفيران في واحد العقبة كيف تعيطوا لها الفيران ما توصل لها حتى يغفر لك الله، مازال موجودة فاس. ودخلت المدرسة الابتدائية سي بي ولا شي حاجة، ما بقيتش عاقل. وهذاك السي بي دازنا فيه تكرفيس كما ينبغي، لأنه كنا بينا جبالة ديال الدراري في القسم، كل شيء ما يمشي. سي با لو ميم نيفو سوسيال، où les professeurs, les instituteurs étaient des Français. Et puis, dans le temps, c'était l'assa. Et la carotte, il y a les bons points. Et les petits 10 bons points, تعطيك طريق ديال السكر. داك البواطه ديال السكر دابا اللي تنشوفوها عندنا، داك الوقت كانت طوبه السكر تعطيك انت تجيب 10 بون بوان، ولا جبتي 20 بون بوان تعطيك طرد الشكلاط، طريد الشكلاط صغيور ماشي عندك حسابك بزاف. هذا الشيء كنا نخافوا من الاساتذه ديالنا. انا كل عصا انا مازال عاقل كليت العصا ماشي مره ماشي جوج على روس صبعاني باش نحفظ القران، مازال عاقل عليها. كليت العصا لا فيسي وميو كسا. واحد النهار طلع لي الدم حتى هربت من ليكول من المدرسه 3 ايام وانا غياب، حتى وصلوا الخبر للبا وليما. ملي دخلت في 12 نهار عام تمشيت ندخل نمشي نقرا تما كليتها بطريحه د العصا. جا خاي الله يرحمه طريحه د العصا، مشيت للمدرسه. الاستاذ المدير الكبير مازال عاقل عليه افيك لو سون فوا اجي هود عند الكارديان. هود عند الكارديان حتى ملي غادي يعطيني شي كويزاتاي ولا شي حويجه قال لي جلس اوليدي جلس. دار لي في الفلقه، عمري ما عرفت شنو هي فلقه. هانتوما تشوفوها في هاد لي كاسيت. فلقه كليت العصا كما باغي واحد 50 دقه ضربوها لي في رجليا. كيف حبيتي نخرج في هاد المأساة في هاد الشكل؟ اما داك الوقفه ديال لي كوان دو مور هذيك ما تهضروش عليها، هذيك تحال تاخذ الي
او بوان دو ميور. واحد النهار الكناج ديالي مسحتو بالقومه تتقب. جا واش نعمل الاستاذ؟ داروا لي علقوا لي هنا في الظهر ديالي وقال لي دوز على الاقسام كلها، تمشي بهذاك الكناش مقطع له هكذا ونمشي لعند الاقسام باش يشوفوك الاساتذه ديال ذاك الاقسام الاخرى. والدراري يضحكوا عليا، كيف حبيتي نخرج؟ سقطت في هذيك المدرسه ديال عقد الفيران. واللي وقع هو عاود صافط انا لواحد المدرسه اخرى سميتها دب بن عدس. هذيك خلاص عاود دب بن عدس. كنت في واحد المشكله، اولا ما كانش عندنا الحاله ضعيفه، تيعطونا داك الفطور داك بين 12 و2 وتعطينا واحد القبيبط باش نتغطاو من البرد، ولكن ما يمكنكش القلومه الالوان، الوالد ما عندوش، ما يمكنكش السبرديله، الصباط هذاك دراهم تتلبسو انت الثالث، تمشي للطرافين يعطيك الصباط. الكوافير خلاص الا حسن لك تدوز 7 ايام وانت تتحك ظهرك، لان هذاك الشعر تيدخل لك ما بين الشوميجه ديالك والظهر ديالك. هذا كيفاش دخلت لهذه المدرسه هذه، كيفاش قريت. لا اللي كملت عليا وزادت عليا، حنا جالسين غادي ندوزو، لانه كان لا رونطري من ليكول بريمير للكوليج مولاي ادريس تدوز مباراه. في الاول قبل ما ندوز حتى شي مباراه ولا حتى شي حاجه، جا المدير الاستاذ قال لي انت ما غدوزش الشهاده الابتدائيه وتدخل شحالك. قلت علاش؟ قال لي حيت انت عندك شارف شيباني. قلت علاش شيباني؟ قال لي شوف الشعر ديالك بيض كيف عامل. داك الساعه كان عندي شعري بيض ولكن ويلاتي، كيف انا غادي نفسر له بداك السن بانه مازال صغير؟ حتى اضطريت نجيب خاي وجا عندهم بدا تيضحك، قال لهم هذاك لي ني اون 1943 اريتي لو ماساكر. عاد خليني ندوز الامتحان، ولكن ملي دوزت الامتحان خديت الشهاده الابتدائيه نجحت فيها، عطاني واحد ديبلوم قد هكذا. لونطري اون سيزيام والو. ملي جيت ندخل العام الثاني باش ندوبل داك السنه، قال لك ما يمكنش، عندك الشهاده الابتدائيه زيد مع الطريق. انا ملي جيت عند الوالد قال لي ما عندي، ما نعمل لك. قلت نعاون الوالد. واحد النهار لقيت واحد الطرشه حتى شفت البرق قبات عينيا، نجوم قبات عينيا شفتهم. خاي داز قال لي اش تعمل هنا؟ قلت تعاون با اش تعاون. قلت له خرج من المدرسه، عطاني واحد الطرشه حتى نقص من بلاصتي تحت في الصندوق ديال الغاسول. قال لي دابا تمشي للمدرسه. درت على المدارس كلهم ديال المدينه. يلا مدرسه وحده اللي قبلتني هي البليده، وكان كوم لو نون لانديك بليده بليد. دخلت لذاك المدرسه العياذ بالله كنت فيها. عود واحد الطرشه من المدير عمري ما ننساه. Il faut dire que peut-être j'étais turbulent, je faisais partie de cette courbe de gosses, je n'étais pas au milieu, j'étais peut-être ici, mais j'étais pas là, j'étais intelligent quand même, mais j'étais turbulent, j'étais un petit peu très doué et je faisais d'autres choses que les études, لأنه ما كانش اللي يوجهني، ما كانش اللي تيوجهني. ديك الساعة وتقدمت المرة الأولى في جوان، سقطت، بقات لا 4e سيسيون إما تنجح ولا يدحيوك. Alors qu'est-ce qu'il faut faire؟ عاد خاي عبد الهادي الله يرحمه عاد تنبه وعاد قطني، قال لي الي صافي جو فهمت. دخلني لواحد ليكول بيجي للدروس في 3 شهور الصيف، قراتني واحد النصرانيه كما ينبغي، قراني هو العربيه كما ينبغي، وفضل داك الشيء نجحت. Et qu'est-ce que j'ai gardé de cette école primaire? Qu'est-ce que peuvent endurer nos enfants dans l'école primaire? Parce qu'on n'a pas fait le travail, on n'a pas fait ce qu'il faut. Une exception, un miracle اللي وصلت للكوليج، وان ميراكل اللي قلت في الكوليج، وان ميراكل اللي رجعت طبيب واستاذ في كليه الطب. Parce qu'à l'époque, c'était d'abord les différences d'âge. Ensuite, l'inégalité sociale. كنا تنمشيو نقراو، وواحد عنده السبرديله وعنده باش ياكل وعنده باش يشرب، وواحد ما عندوش تيجلس يتسنى لا كونتين. ثالثا، هذه ما نحبش نعاودها ونعاودها،
le chantage بين الدراري الصغار, l'intimidation et le harcèlement. عقلوا على هاد الحوايج. Le harcèlement تيجيو تيقبضك شي واحد يتهارسل تيقول لك غادي نشكي بيك غادي ندفع بيك غادي نقول لك انت ما عملتيش هاي حتى تصدق خواف ما تتبقاش تدخل المدرسه تتخاف نمشي نشكم بيك تخاف ندخل شي حاجه. سي لو هارسيلمون. لانتيميداسيون تيكون صح منك ولا شي حاجه. اي لو شونتاج. وهذاك لي شونتاج ملي غادي كيفاش غنعمل لهم؟ الوالد ما كناش نعرفوا نهضروا معاه هو ما كانش يعرف يوصلنا الميساج. دونك que faut-il faire? Est-ce que continuer à frapper les enfants, à leur donner la fessée, leur frapper le bout des doigts, les intimider, les harceler? Je n'ose pas dire autre chose. Vous avez compris, j'espère. Il faut d'abord une confiance. Ensuite, il faut la confiance entre les parents et l'enfant. Et ensuite, ça, هذا ما عندنا شي حل وكان شي حل ديالو مهم جدا. هاد النخبه اللي في الوسط هنا هادي يمكن لها تنسجم, وهاد النخبه اللي هنا لهاد الجهه ولا اللي لهاد الجهه ما تيمكن لها تنسجم. في ذاك الوقت ديال الفرنسيس كانوا تعيطوا لي سوردوي. دخلوا لنا مازال عاقل عليها سي الدويب محمد نقز. دخلنا للسيزيام نقص السانكيام دخل الكاتريام نقص التروازيام دخل السكوند دوز الباكالوريا. 4 سنين دوز في الليسي وحنا تا خصنا ندوزو فيه 7 سنين. هادو لي سوردوي خصهم ينزلوا في واحد المحل. وهادو كيون بحال لي زوتيست واللي عندهم ان بوتي روتار انتيليكتويل ولا عندهم ان بوتي ديفيسيت خصهم يقراو مدارس اخرى. وداك لا موين وخصها تكون داك لا موين سن منسجم. ماشي واحد عنده 8 سنين 9 سنين واحد عنده 14 عام. وخص يكونوا ما يتعداوش 30 في القسم باش الاستاذ يمكن له كل طفل كل تلميذ يوقف قدامه ويعمل il le met en confiance ونسجم معاه. Alors pourquoi j'ai parlé de ce sujet? Parce qu'on m'a demandé de le dire et d'en parler tout simplement parce que on traverse des moments très difficiles à l'école primaire. Est-ce que j'ai pu passer le message? Est-ce que vous pouvez m'aider à donner des idées pour améliorer la qualité de l'éducation et de l'enseignement de nos enfants? La chose à laquelle j'ai retenu, parce qu'on me l'a tout le temps communiqué, خصنا نحافظوا على les traditions ديالنا والإسلام. هادو جوج نقطات مهمين اللي خص الدري قبل يدخل المدرسة يكون عنده هاد ces deux points fondamentaux. Nos traditions اللي تيمشيو قابطين الطريق والإسلام لأنه غادي يكون عندنا واحد المناعة إلا بقينا قابطين في الإسلام ديالنا. J'espère que je ne vous ai pas ennuyé parce que je vous aime, j'aime les Marocains et les Marocaines et je dis vive le Maroc.